السلام عليكم، اهلا وسهلا بالجميع. يا شباب اللي ما اشترك يشترك ويدز المقطع. هذا اللي قدامكم الان علف. طبعا هذا كيف احنا نوفر الاعلاف للطيور؟ بالطريقه هذه، نزرع في الحيضان، حيضان الاشجار، اذا ما عندك حيضان اشجار خذ لك علب بلاستيك، خرمها من تحت، حط شويه تراب، ازرع فيها وبتقص بالسكين وتقدم لهم. بعد 4 ايام 5 ايام يطلعون مره ثانيه، ما يمدي يخلص الا الشيء الثاني طالع. هذه احسن من الحبوب. اول شيء انها اوفر ماديا، اوفر. الشيء الثاني الطير ما يشح. الشيء الثالث الطير ياكل منها بكثرة ما يأثر عليه وأصح له، زي ما هو في الطبيعة ما ياكل إلا هذه. كل الأقفاص، وحتى إذا كثرت فيها هذه تختلف عن الورقيات، عن الخس والجرجير، هذوليك مليانة موية بتسبب لهم اسهال. هذه لا، هذا عشب عايز ناشف زي حق الغنم. تقدر تزرع من حبوب الطيور، تقدر تزرع شو اسمه، تقدر تزرع شعير، قمح، حتى لو غير موسمه. ما عندي انا مشكله موسم ولا غير موسم، لاني انا ما ابغى نتيجه، يعني ما ابغى الحمل حقه، انا ابغى بس علين يطلع اخضر واقص بس. الذره، اي شيء قدامك، حلبه، رشاد، اي شيء. بتعطي الطيور نظره، بتحس ان طيورك كانها بريه، يعني بتلاحظ ان حركتها ونشاطها وما عندها امراض وسريعه في الحركه، بتفرخ كثير وما تشحم. طبعا هذه طريقتي بالطيور كلها من سنوات كذا بالطريقه هذه. هذا الزيبرا، شوف الزيبرا هذه انثتين مع بعض، مبيضين مع بعض ونايمين مع بعض، انثتين. انثتين، والذكر يجي معهم وينوم معهم ويكملون. طبعا بعدينهم على البيض شوي عشان انا جاي قدامهم. هذه الحالة وذي الحالة. طبعا انا احط الخشب بالطريقه هذه عشان لو حصل مطر او شيء على طول اسكر. والشيء الثاني يظلل نص الشبك، الباقي تجيه الشمس، لين فوق فيه اللي يسمونها هذه الخيش الخضراء او ما ادري شو اسمها. هذولي الحمام، هذه الانثى وهذولي الفراخه. طبعا ايتام هذولي، وسوينا لهم ابوهم الحين له 3 ايام تاخر، له طار له 3 ايام ما عاد رجع. قفلنا عليهم الباب واصدرنا حكم ان التركه يبدون شو اسمه ياخذون الورثه، ووكلنا عليهم واحد نقسم الشعير والقمح والعدس عشان يكون بالتساوي. الحين يعتبروا هذه خلاص طلعت يعني ارمله، عاد بنزوجها، خليها تكمل الحداد خلاص. هذول الكناري. طبعا هذول جدد يعني على فكرة، ما أعرف هل هم تزاوجوا أو ما تزاوجوا، ما أدري.
هذه البلابل، طبعا هذه بلابل وحشية، بلابل صيد، طبعا واضحة من الصورة أصلا. يا ليت اللي يفهم في البلابل أو يعرف في البلابل يعلمنا هذه ذكر وأنثى ولا ذكرين ولا أنثتين ولا وش وضعها. ها يا شباب اللي يعرف في البلابل يحاول يعلمنا. طبعا الشبك هذا انا مصلحها على طريقة منارة المسجد، طويل بس مو بعريض، يعني شبك 601 شبك 601 وفوقها المطيار هذا طالع كان يعني منارة مسجد عمودي. طبعا البلابل هذا موسم التفريخ هذا وقته، ولكن انا يعني خبرتي في البلابل ضعيفة مرة. هذه الاشجار ليمون والمورينجا ورا. والزاوية فيها بياضات، هذه احتياطيات. هذا اللي يوسف فندي منتظره بس يحمل عشان ناكله. كلهم 3 حبات. يلا السلام عليكم.